محمد ياسين، ملعوبة الكرة رأسية مقطوعة من فينك شايشين، تعود الكرة من سيف سلمان. أحمد ياسين يتخلص من لاعب، أحمد هي إلى علي، علي يتوغل الآن، كرة خطيرة داخل منطقة الجزاء، علي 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 علي، جول جول! الله الله يا عراق، الله الله يا عراق، روح عيني روح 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 يا حكيم، روح يا حكيم. هدف ثالث للمنتخب العراقي يسجله. قلت لعلي عدنان محتاج لك مع الوطني، ويسجل اول اهدافه الدولية مع الوطني. جول لمنتخب العراق الوطني بالدقيقة 58 من عمر المباراة، علي عدنان يسجل الهدف الثالث. قلنا نريد لنا هدف ثالث نطمئن به افضل مما يخلص المنتخب الصيني النتيجة. الان هذه النتيجة تخدم الاشقاء اللبنانيين، تخدم الاشقاء اللبنانيين. لبنان الان هل بقت نتيجته 4-1؟ شوف الدخول المميز، شوف الكره الجميلة من احمد ياسين، شوف علي عدنان بيساريه جميلة. ثلاثية نظيفة للعراق مقابل لا شيء لضيفه الصيني. 3 أهداف لأسود الرافدين، لا آسيا بل العراق.